لقائي بكم مجدد مشاهدينا الكرام ومتابعي قناة النهار تي في، كما العادة عبر الكاميرا الخفية. وش داني نركب؟ كما العادة نروحوا نرفدوا un citoyen رايح يقضي شغله ولا رايح الخدمة ولا حتى يلقى روحه مع deux jeunes خاطفين طفل. يا درك كيفاش حتكون la réaction تاع le cas تاع نهار اليوم؟ خليكم تشوفوا معنا. راكي زعما تحكي في تليفون، استني تشوفي واش حيصرى فيك. زيالي مشيت معليش تاكتيفينا شوية اخونا. صباح وانت تقلقش. oui واش كتهضر؟ دوك نعاود لك صح. واش كتهضر؟ اكتيفينا شوية اخونا. لا خمسة ما تقلقش. دي امانه نوصلها بريسيني عليها، اكتيفيني برك. ها؟ علاش؟ كيف عبد الو. اش ما راحتش على gauche خونا، اش ما راحتش على gauche، اش ما راحتش على gauche. دقيقة اختي. وين راحت روحي؟ السلام عليكم. ريحي مدام داخل شوف دقيقة. السلام عليكم. تاكسي وشي. عايش نهضر معاك. كاين سير. نعم. واش حابة تهضر معاك؟ هضر معنا. اسمع لونسيتو السيارة، هبط شو معايا خويا. oui انا في البراجة. ما كان والو. هاي صح. خويا عايش نهضر معاك. صح. افهم منها. نعم مدام. جاهد ركبت لتحت جاهد طفل صغير قال لي يسرقوني. انا ما قلت له حطني. خلي لونساو هذا كذا هو، اعطيه وثائق. معليش نهضر. اعطيني وثائق تاعك. نعطيهم لك هم لك. واحد شوف معايا. اروح خونا اروح، هبط هبط. معليش هبط. اروح تشيل لنا مدام، عم نطلع طفل. بدات وهي طلعت معاها. اكيد. اصبري مدام. يما. نعم. كاين عملية اختطاف، ما على بالك زعما. انا ركب معايا، انت ركبت معايا. اصلا نعيط لبابا ثاني، بابا بوليس. ما تعيطيش، حبسي. والله ما ركب معايا، والله العظيم ما ركب معايا، غير قالها لي في ودني والله. ما تحكيليش والله مدام. حطيتيه. قلنا ما تحكيش مدام. من رفتيه مدام؟ ما رفدتوش خويا، ما نعرفوش. صافي طلع معاك. ما طلعش معايا صافي، ما نعرفوش. قال هاني تجي نشري لك الماكلة. كيفاش شفتي يكذب عليك؟ كنت نعيط لبابا انا. ما كاين لا باباك لا والو هنايا مدام. طفل وين كنتي مدياتو؟ ربي يهديكم ما نعرفوش. مدام انا نقول لك طفل وين كنتي مدياتو، انا نهضر معاك باحترام وحطي التليفون. حطي التليفون نهضر معاك. انا نتكلم معاك. ماما عيطي لبابا، عيطي له، راني حبسوني طاكسي قالوا لي خطفت طفل صغير. انا عماه، حطي التليفون. طلعت دوكا في طاكسي صغير، قالوا لهم راكبين طفل صغير، قالوا لي سرقتي طفل صغير. انا حيتك في تليفوني ما توجعش. ياو عيطي ولا ريحي، ياو راحت فيك. كيفاش جبدات؟ كيفاش؟ قد جبت له التليفون ديك عند خالك. عند خالك؟ ورام حوايجك ورام. وفي لامر. صحيح شو لامر؟ اش كاين هنا الاخت؟ ايه حوايجو ياه. معولة؟ معليش مرحبا به، كنتي مديات طفل مدام. خويا طفل ما نعرفوش. انا راني طاكسيين هالي بالاجراء. انت تحكوش عليا خويا، انت واش كنت انا ديتك؟ استغفر الله. معاك مدام. ماهوش معايا، كي بخوف باللي راهو معايا طفل. مع من راهو؟ معاها رفتو معاها وساكو دوكا كيديروا في لامان. لامان. انا جاي بالطاكسي رفدني خونا، حبسنا في la place اودا. طلعت هذه la jeune fille ولا la dame ما على باليش، طلعت لا طلعتي مع الطفل وحطيتي cartable من اللور، بعد قالت له خلينا نروحوا. هاي ايش فيها الحكاية؟ دوك تروحي commissariat signer PV. سرقتيه. تروحوا commissariat ماشي مشكل، تروحوا كاع commissariat كاع. معليش انا نقول حاجة. ما انت فيك اللوش. جبتيها معاك من باصينا ان شاء الله يحفظك. ولا قوة الا بالله عليه العظيم يا اختي، ما تباصيناش الله يجازيك. والله ولاصق فيك. معليش عن بالك. وقت كاشي مليح ماما. معليش صح. اوكي اصبري برك. Bien sûr بيطيح بوحده طويلة. كيف خف بلي انت بوليسي؟ عطاني شوف، عطاني الكار تاعك بلي بوليسي. وريت لك ال badge، c'est bon. يا وليد، شكيت فيك بلي ماشي بوليسي. C'est bon. Ça veut rien dire هذا. ها شنو؟ انا عندي تاع بابا. عندك تاع باباك؟ آه. انا تاعي. اه صح. هبط للدار شي des baskets هاهم لي. ماما طلعت للدار وانا راني طالع الحيدر عندي projet. ركبت في طاكسي حبست pompe à gaz، هذا جا قال لي في ودنيا سرقوني، قلت له حطني هنا هنا نهبط. هذيك pompe à gaz هذيك؟ نعم. هذيك pompe à gaz. انا pompe à gaz. شنو هذا؟ يدور. دورة. انت كي تقولي هذه الهضرة بصح كاينه حاجه، الولد يقول لك بلي انت وانا ما نعرفوش والله ما نعرفو. حنا تعرفي خدمتنا كيفاش. الولد هاولك خويا وجا. لا شو مع الزلمة. هاو خويا. Complice معاك. شديه ديه. ما يعيط ماما جاية. ادي عند الزميل دي. الزميل شدوا معاك، شدوا. راسي. مدام احترمي نفسك لاخر مرة. C'est bon، هضرت معاك انا. خويا يهبط، خويا شوف. ما احترمتيناش ما حاش نحترموك، من فضلك. يهبط خويا نهضر انا، يهبط خويا. دخل ورا ورايا. ما نعرفوش خويا هذه، يا ما نزيدش أختي. نهضر، ما نعرفوش وخلاص. والله ولا شفت معاك. بالله فمك. انا بالله نبلع فمك فمي. Parce que ما طلعش معايا. لا لا شفتو معاك، لا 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 لا. هي تقول لك les complices معنا taxieur بكوارطي خويا، معليش. دنا عليا، دنا على ولا دنا على. فيها ولا فيها، تقول باينة بلي جامعه ولا c'est فيها. Bon, c'est bon, donc juste يجوزو معنا برك. نقدر نروح نوصل كوارطي. إيه، non. ندير به ندبحو ناكلو. Justement. خرايا. Justement. إيه، معليش. عيط لماما. ديتي باش راك داياتو برك عاودي له البيع ولا هكذا. ندير الدراري صغار ونبيع. ما داوهمش قبلك. هاكي صاحب كاميرا cachée.